طبيعي؟ اللي بينا عمره ما هينفع يبقى طبيعي. انت اتجننت ولا ايه؟ انا مش مجنون، انا جوزك وانتي مراتي ام ولادي، وده عمره ما هيتغير. انا ما اعرفكش، ولادي دول ولاد راجل تاني. الراجل ده بقى ممكن يكون اختفى، مات، او يمكن ما كانش موجود اصلا. وانا هعرف اكمل حياتي، مش هكون اول ولا اخر واحده تخسر جوزها. بس اديني عيالي ورجعني مصر وانساني، وانا عمري ما هجيب سيرتك ولا اقول لهم حاجه وحشه عنك. والله العظيم عمري ما هقول لهم حاجه وحشه عنك. لا يا سلوى، لا يا حبيبتي، دي بلدي وهنعيش فيها مع بعض. انا ما بقولش ان عايزك دلوقتي حالا تتقبلي ده وتتعاملي معاه بشكل طبيعي، لا، لازم تأهلي نفسك لكده. يعني مش هتصحي من النوم تلاقي نفسك بتحلمي، لا، دي حقيقة. بص من الشباك يا سلوى، شوفي البلد هنا عاملة ازاي. بلد راقية ومتقدمة وناس نظيفة، يعني لا في زحمة ولا تلوث. اعتبرينا ستي هاجرنا البلد أوروبية أو سافرنا إعارة. احنا مش كنا بنفكر نعمل كده؟ انت عارف انت ايه؟ انت خاين جاسوس. خاين؟ أنا بطل وطني، خدمت بلدي إسرائيل وليا الشرف، وبكرة ولادي لما هيكبروا هنا في بلدهم هيعتبروني قدوة ومثل أعلى. تعال هنا هاتلي ولادي يا إما هقتلك دلوقتي. اهدي يا حبيبي. سيبني يا ابن الكلب. فاكرة نفسك إيه؟ ها؟ فاكرة مش حاضر عليكي؟ أنا ممكن أقتلك في ثانية. أعمل كده، أعمل كده وخلصني. لا، أنت هتعيشي معايا أنت وولادك وغصب عنك، ولو مش عاجبك هشحنك لوحدك على مصر. بس ساعتها لو وقفتي على شعر راسك مش هخليكي تشم ريحه ولادك. اتفضلي اتفضلي، عايزه تخرجي اخرجي لوحدك. الف سلامه، الباب يفوت جمل زي ما بتقولوا. صباح الخير. ايه يا جماعه، في ايه؟ استهدوا بالله كده واغزوا الشيطان، صوتكم جايب لغايه اخر الشارع، الناس يقولوا علينا ايه؟ بالراحه عليه. وانتي اكيد زعلتي، انا اسفه، انا ما اقصدش اني اتدخل ما بينكم، يعني انا ما عرفتكيش بنفسي. انا رشيل جارتكم في الشقه هنا اللي جنبكم. تعالي حبيبتي، تعالي تعالي تعالي، غيري هدومك واغسلي وشك، ما تخافيش، ولادك عندي. ما تستغربيش ان انا بتكلم مصري كويس، انا اصلا يهوديه مصريه، بس عشت هنا وتربيت هنا. انا مبسوطه قوي ان احنا هنبقى جيران. ولادي فين؟ جوه يا حبيبتي. تعالي تعالي تعالي، ما تخافيش، ده بنحاس جوزي اتصفى حرب لبنان، يقطع الحرب وسننا، بس هنا بقى بيدوله مرتب كبير قوي الحمد لله.